بس انا بعرف هون مين اكبر واحد من دون، بغض النظر عن السالب. صح، واللي بعده B واللي بعده G، لانهم سالبين شو بصير فيهم؟ انعكسوا، بصير G بعدين B بعدين A، G بعدين B بعدين A.